البرهان سلم القوى الأبيض جوا، البرهان سلم القوى الأبيض جوا. الجغم الليلة وين؟ الليلة الجغم في كردفان، محور ابقعود، نار وشرار اقسم بالله العظيم. الليلة الاشاوس الساعة 6:30 طق، اقسم بالله كبس ليك للفلانقيات ديل، ها؟ اقسم بالله دخان واقف فوق، والله عربات محروقة، ينصر دينكم ذات يا. وبدا ليك الجغم في المشتركة يا اخي، استلموا لك كمية من العربات يا اخي. المشتركة دي بقت بتسلم عربات للدعم السريع تسليم مفتاح عديل كده، والله جد. يعني تاني ناس الجيش ما يدوكم عربات ولا شنو؟ انت عارف شنو؟ والله الناس دي زي المتعاونين، متعاونين عديل مع الدعم السريع ده، يستلموا عربات يجي يسلموها. وتعال لك شوف لك يا متك وشوف لك يا بل. هو يا زول، هو الناس ديل طبعا سلموهم العربات الجديدة، الناس ديل ما ناس محششاتيه مخاليع، شفت كيف؟ الناس ديل دايرين يتضحبوا ودايرين يتجدعوا ودايرين يستعرضوا بالعربات، والعربات تعجبك عربات مصفعه. ويا زول تسابيح حاجة بتلمع طراري زي ده، اقسم بالله جد. يا زول عشان ديل يشوفوا تسابيح بتلمع زي ده بخلوك والله مش تخش الابيض، والله لو تمشي الخرطوم، لو تمشي ام درمان يسكوك. انت شفت الليلة السك كيف؟ ها شفتوا ناس المشتركة ديل جري دنقاسه بول دمقاشه. والله جد، والله عصر وركوب، والله يحييكم. الليلة ده شغل، الليلة ده شغل نظيف مرة واحد تقريبا. شغل الليلة ده فوقه اسير واحد باقي ما في يعني. وزال زول ذات يعني اسمه ده وقع مع ناس كويسين يعني. انت ما وقعت في مباغه الليلة ده، في ناس وقعوا في مباغه الليلة. مباغه والله تحياتنا لقوات مباغه، اقسم بالله لا جنسية لا بطاقة، ناس اللخ النظيف يا لخ من غير مواعيد، اقسم بالله ينصر دينكم ذاتها. ده الجغم ولا بلاش. شفت شغل زي ده؟ امباغ استلم واحد كده قال لا زول يزح منا غادي يا زول، ودر فوق الزخيله رتتتتتت. اقسم بالله ده بس ده كلامنا، ده كلام قلبنا كله والله. مبروك الجاهزيه، مبروك الانتصارات، تبشروا بالقوة يا تبشروا بالنصر.